دينا نلحو الكل تبان لي الحرس مقبر ديالو والله العظيم. خاطش مينا نخدم سايدي ميناش نلحق والله العظيم هاد الكارثة. ليلى فاقنا ماشي باغي فاقنا. انت والله هاد الخدمة اطورات لازم. والله هاد الخدمة ما تصعبش نقرارها. الا قريت الزر مع سويتي ديال نهضر رئيس الجهة صايدنا والو. ايه وليتي ميلا قرا الزر. كانوا فورياري. اي خلينا منهم زين. خلي هذا. الحاج خلينا منهم زين وشوفوا وجوهنا نقتلوهم هنايا ونروح نخلوهم. ولا لا جيبهم جيب وجهي معروف. ما تكمليش لا نعطيك واش تحب ما تكمليش. كيفاش الزين؟ باسل مانيش نعرف راكم خاطفيني. وين نجيبوه؟ الحقني الحقني. تقدر تروح. خويا jamais شفتني. خويا ما كاينش مشكل، انا بروحي حبست من الله خويا. نقدر نريكوبيري خويا الصغير. لا غالب هذاك اللي معاي ما باليش واش حيدير. لا انا ما عنديش problème معاك، problème مع la police. لا بغيت ربي الا récupérer خويا نحتاجو. خاطش شو تقريبا انا وليت كيما انت، غادي يولي معايا problème مع la police. خاطش هذه la police مبغات تسقم روحها، دخلنا داخل la police باه نسقموها ما قدرناش. انا ال problème الشرطة ولات كشغل عم الفساد فيها، ما بغات تتسقم. سينا انا وخويا نسقموها ما بغات تتسقم، ما طقنا لهمش ما نكذبش عليك، ما قديناش نسقمو الشرطة والله ما قدينا نسقمو. واش بيكم؟ انا خوك ما تكتبش خويا، انا بغيت ربي ما تكتبش نحتاج. OK نحيلوك الباشا جونفي. الا تحبوا ما نعاونوكم. فاش تعاونونا؟ غادي يوليو معانا نديرو مشاكل مع la police، خاطر مبغاوش يتسقموا دخلنا ندوروها contre. لازم ندوروها لهم غربه voilà باش يتريقلو. وعلاش بيهم الدولة هادوما؟ راك تشوف في الوجه هذا اللي راك تشوف فيه ماشي تاع مجرم، ماشي تاع قتل وماشي تاع حاجة. بصح انا ما نقبلش اللي يهيني، هذا ما كان. كاش مشكل الشرطة ولاو يتسلطوا علينا. voilà هذه اللي ما عجبتناش في الشرطة، على بها كي جينا حنا. c'est bon نقدروا نروحو. oui تقدروا تروحو. يلا. ايه هو سي بنتي شحال السعر شحال؟ باقي 200 وكذا. تسعة 300,000. تسمى كلش نسعى واحد 500 كاكاكي. oui سعيد. oui السلام عليكم كلاس. واش حبيبي لاباس؟ والله الحمد لله. يا لاباس. قول لي رانا حطينا الاستقالة تاعنا من عند la police، رانا خرجنا من la police. Est-ce que تقدر تجي ترفدنا الطوموبيل 4 places، نروحو نبدلو اللبسه تاعنا la coiffure. شحال راكم؟ شحال راكم؟ راني غير انا وخويا. انت وخوك OK خلاص. راني وين راكم؟ وين نلقاكم؟ ال garage centre من جهة البنكه هذيك. OK خلاص دوك نجوز لك. مليح تما ما تبوجيش راني جيتك. هذا شكا انفوي عزيز بنربح اسم confiance يعني. ايوا قدي هذا ساقي. ايوا ايه شغل فهم النشمه. صغير اكبر موسوس في العالم تاع قلادة معناتها اسمها غير توسوس، هي ثورة ثاني توسوس. تولي تخمم مثلا روحها وصح وغلا روحها وصح وغلا. سيروح انت سيروح. كما هو صلي. علي لقرض عندي سكينة في الجسم. ها؟ لقرض عندي سكينة في الجسم. ذيك لابد ذيك صعب. يا ربي. زبدة سيتوس. يتوسوس. وي حبيبي. ايه ما كنتش رافدين كاش حاجة ممنوعة. انا جينا انا كيما البنكه وراك. oui رانا نشوف فيكم كاين هذوك اللي في la moto حرز روحكم. ايوا رانا جايين دوك نديرو tournée ونولي OK. انا غير راني تما حداك انا شفناكم. راني جاي شتكم انا ثاني شتكم. صح. نركب direct. Oui. السلام عليكم. والصباح. السلام عليكم. تفضل تفضل. ركب قبل ما يشوفوك هذوك صحاب الموطوات. هذوك شرطة ياك قالوا هذا الزمير وما على باليش انا. DRS. عمورانا ما. المهم مش فاهم كيفاه. صح اش دير؟ روح كاش بلاصة normal ننزلو كاع نديرو روحنا رانا مجمعين. صاي؟ راهي تبان لي نطلع نرفد سلاح انا نخطفهم مادام. ماشي ضروري خلينا. شنو يدير هذا شنو يدير؟ حنا هذا وين كيتينا la police هكا كفاه. دوك نديرو لهم انقلاب جو. واش ما يديكش ما خصك؟ واش الميديك اش ما خصك؟ السلام عليكم. السلام عليكم برك صاحبي. تفضل معليش. هذه شحال راك خلصتها؟ ماشي خالصة هذه الكريه من الاخر. ايوا الكريه صحيت خويا. صح يعطيك الصحة. صح. تسمع فيا؟ Oui حبيبي oui سعيد. Pour l'instant خصنا نروحو نبدلو القش، نبدلو الشعر، نبدلو كوبا، الا قديرات هادو ما يزيدوش يشوفونا، ما يزيدوش يعرفونا. خلاص دوك نديسي نديك بلاصة isolée شوية بعيدة شوية، فهمت كيف على عينيك. واش راهم يحوسو ال DRS هادوما بصح واش راهم يحوسو؟ جاب لي ربي توسوسونا من كيتينا la police والله اعلم، خاطش ملي خرجنا من poste police هما يتبعو فينا. خليهم يتبعو خليهم. ارجع. طيب نبدل بلاصة نبدل. اصبر بوقي نغط الطريق الوحدة. OK. C'est bon c'est bon. ما هي طريبي. اسمع مليحة وتبدلت كاع يا حبيبي والله ما قلتك. نزيدو برك نبدلو القش. الله يبارك. هذا ترى قليلة. هاي اوكي. سلامات. مليون عقلية ماراثون تاع كراندي. ارمانو. ايوا مليون ندورو ارمانو. عندك الحق. شديت la police هذيك. عقلية التشخيص وكاع الضرب. عندك الحق. راني موراك دير اللي حبيت. بعد نوصي عليك جماعة كاع. حبوا نعطيكم طوموبيل نعطيكم طوموبيل ماشي مشكل نعطيكم مفتاح. عندي تاعي راهي فورية. OK. Bon l'équipe انايا كاش ما سحقلتو من عندي واش تحتاج. بعد نعيط لك نبان نشرو سلاحات. ايه تهبطو حانوت تاع اللي بها سلاحات باش يشري موس، خاطر انا ما طيبتش بلا موس. معليش وصلني قبل ال fourrière انا نجيب الطوموبيل تاعي. روحي. بعد غلاط. انا عماد تفضل. دوك من بعد نشوف الدراهم اللي عندي نعيط لك. شحال راه يدير pistolet؟ نحسبو فيه 110 فهمت كيفاه؟ كيما ليكم نتوما دام تعاونونا ماشي مشكل، ما ندي معاك والو. نشري ب75 نحسبو 75. خليك شوية دراهم. خدمة في المدينة اللي تخليك دراهم كاين recycle، وقال لك راه كاين، اصبر سلامة اصبر. وقال لك كاين الحطب، كاين الحطب، قال لك الحطب فيه دراهم كبار. وشنو ال point ديالو؟ ما نلقاوش تاع البيع. من قبل كنت نحوس على، تحب نخلي لكم شوية حطب ونخلي لكم كش ما تحوسوا. déjà ما عندي واحد من حطبات. ندير لك point في GPS تروح دير دوره تما من بعد. بالك بلي ما عنديش ماهيش الطوموبيل تاعي مش هنا، هادي راهي في الكراج، نسيت بلي دخلتها للكراج. هادي ما نعيش برك بلاص. مو نعرفك بروحي. تفضل تفضل، انت تاع مقبل تاع oui. تفضل. اسمح لي. خذ راحتك. هي تميز. رجا نعطيه position. إيه اسمي وليس. Pour l'instant جعفر، الا باغي نبدلو اسمه هذا ما كاينش مشكل نبدلوه. نخلي جعفر. هيا روح نولي كيما العادة كيما بكري ايميليو. والله ايميليو. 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 سنان خوان كارلوس سنان محروقة. يا حا. Oui. هيا انا المهم ايميليو ونقيس carte d'identité. كاع قيسها même انا قيسها. تحتاجون خمسة واحدة أخرى. كاين ال recycle تدخل لكم دراهم، تخدم فيها ساعة تدخل 35. 35 دولار. تخدم ساعة وبتعرف كيفاش تخدم، لازم تعرف كيفاش تخدم الزجاج هذاك مع أرميها. ايه على بالي يعني. مديرش معاك. تخدم ساعة تدخل منها خير من قبل ما ندخل la police. على كل حال خير ما تخدم من المخدرات، راهي هذيك راهي خير من تخدم المخدرات. بلاكش ما خصكم سلعة نجيب لكم سلعة. ومن بعد الصوالح مع الوقت يبانو. Pour l'instant اللي راهم بين عينيا la police، كاين شي عباد في la police اللي خافيني معاهم. راني معاك انا. ما نتهناش الا فيني معاهم. راني معاك، اي عفسه تحتاج الدعم تحتاج ما على باليش انا. المهم يصرى لك مشكل غدوه ان شاء الله، انا غدوه ان شاء الله نشوف مع les gangs الاخرين كاع يعطيك نوصيهم عليه، فهمت كيفاه؟ المهم صح انت يا ايميليو، انت ايميليو. انا ايميليو. وصاحبك وشنو؟ ما بيش اسمه. عطيني اسم هكذا comme par hasard. بيدرو. بيدرو مليح؟ بيدرو يرا بيدرو. ايوا. Non non بيدرو بيدرو بابلو مطلص. ايوا بيدرو ايميليو. انا نوصي عليك، شوف انا نوصي عليكم، ولا نتوما كش ما زدتو جبتو معاكم في l'équipe ما على باليش انا، بالك عندكم صحابكم في la police. خلاص très bien. L'essentiel انت عندك اسم شفا عليه. OK. هذاك سكادور normalement c'est bon. انا هدرت مع المافيا نتفاهم منه، قال لك ماشي مشكل نقضيو له الصلاح، نشوفو كيفاش نقضيو له الصلاح. OK المهم التليفون راه بيناتنا. OK خلاص بيناتنا التليفون. صحيح. صحيح. Les sportifs هادو اخويا. كيف بصح ها الدخان يعني لا تهلك في صحتك. يعني سقسيتك قلت لك ما تحتاجش حديد ما تحتاجش كذا. معليش تا غير هنا برك ليه حاجة discret ما تبانش كيما هذه اللي راني واش ما في ظهرك فيها. شحال الحبة تبيعهم؟ الحبة التالي اللي بانها وقيله ب50. ضياء الدين بعدين بدلت الاسم. احنا شي خدمتنا. حومتنا نخدموا ال recycle. اعطيني recycle بالحلال. واش خصك انت؟ واش خصك؟ قولي لنا ما صاحبي صاحبي. شوف الشافرة في رقبتك بوجي انت تقتلك راسك. ما تيريش ما تيريش ما تيريش ما تيريش، حبس ما تيريش. واحد ما يتيري، واحد ما يتيري. عايز من فضلك وهزني يديك. OK بصح والله يا رمانو. دوكو يا اخو شاك دير؟ اي شاك دير؟ يا جن جن شاك دير راك ضرب الطوموبيل تاعي. جن ورا وجن. شكون هو يهدر؟ شاني نهضر راني قدامك ما تشوف فيا؟ وين راه؟ شكون هذا ويهدر؟ اي ماكش تبان صاحبي. الرب. Adiós, adiós. والله قنصت عم بالك ما كنتش تشوف في كاع، كنت خفيف. هذا لابس لنا ماسك دخل رسمه. نحي الماسك. ما نحيش الماسك. يهديك ربي نحي الماسك. ما نحيش الماسك من يجي الشيف تاعك تفهم كلش. يهديك ربي واش صار؟ شو فما شبيكم؟ خلينا ندخل معكم. والماسك الله يهديك ربي. ربي هداني ça fait longtemps. الحمد لله الحمد لله. قرا هنايا دوك يجوا الشيفان تاعكم تاع la police تفهموا كلش. والماسك خايف خايف راك خايف دير ماسك. ها؟ قول. ما فهمتش. راك خايف باه دير ماسك ولا؟ ما كان والو. علاه راك تفتش فيا؟ هيا روح بسم الله. علاه راك تفتش فيا؟ لا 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 نهضروا نهضروا واقعيا. شكون قال لك فتشني وشكون قال لك دخل يديك في جيبك؟ عطاونا امر نفتشوا. ايوا ما عطاوكمش امر تفتشوا بدون سبب. سي محمد ما عندكش هذا هو السبب. عطيتك السبب يا عطيتك السبب. نتوما ماكمش الشرطة كاع. يا عطيتك السبب يا زميل فاسكو. اللي هما الشرطة اللي ربيتوهم. يا ودي انا على هاد العفسة حنستقل. هذو هما الشرطة اللي ربيتوهم، هذه هي الشرطة اللي خليناها لكم. الله يبارك. السلام عليكم. الله يبارك. السلام الله. الشرطة يفتشك بدون سبب. قلت لك على بها المواطنين هربوا منكم. اسمعني على بها المواطنين ولاو يكرهوكم. كونك كبير اسمعني. انا كبير عليك وراني نسمع ونعلمك كيفاش تخدم خدمة الشرطة. يسمعني. ما على بالكش بها. اسمعني يا راك تقول لي انا كبير ماكش تسمع من بحالك غير تعيط. ما نسمعكش خير، انا من الساعة راني نقول لك خطيني انت راك تدور من جهتي. يا قلت لي انت كبير. لا لا. السلام عليكم. يا مواطن غير بعد، يا مواطن غير بعد خرجوا كيف تشك بلا سبه. تعبني غير بعد ولا ما تقابلش الشرطة، خرجوا كيف تشك بلا سبه. فتشوا راه المشكل، قلت لك السبه شنو دير ماسك هذا؟ معليش، اي راه داير ماسك واش حاب ينحي؟ خصك تفتش. الحاجة الاولى. هو فتش كيف فتشتو قال لي على سب على فتشتني قلت له دخلت poste police. دوك يجي الوزير تاعكم تاع الشرطة تفهموا كلش. مواطن مواطن. مانيش مواطن، من بعد من يجي الوزير تاعكم ما نهضر مع حتى واحد فيكم. تيجي الوزير باه نهضر. ما تهضرش مع مسؤول DRS، ما تهضرش معاه. Surtout مسؤول تاع DRS اللي ماهوش يخدم في خدمته، surtout هو. دوك تفهم كلش، دوك تفهم كلش. دابا انت ما غاديش تحترم الشرطة انك دخلت هنا على وجهك. زميل خليني نتعامل معك. السلام عليكم. الشرطة. السلام ورحمة الله. الشرطة. هذا اللي قاعد في الكرسي او معايا. متشرفين، ولكن داير قينه غيتفتش. لا لا ما يتفتش، ماهوش داير قينه هذاك. خليه يفتش، خليه يفتش، غادي ما يحكم والو. خليه يفتش على روحه. ايه غتفتش، غنفتشوك حيت داير قينه. شبح شبح شبح، روح معايا دقيقة. وراه الشبح هذا، ماهوش الشبح هذا. ما كاش الشبح، ما كاش الشبح. الشبح هذا الزميل هذا. ايه السلام عليكم. السلام عليكم. شكون انت؟ لا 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 مش عييت، شحال من واحد عاود. فصلوا ما راح كيكين ها. هاي خرج لنا سمعت الحالة هكذا. انا رايح مع حبيبي. اخرج اخرج. هيا. لا خلي راه معايا، خلي راه معايا. هذا ما باكش بلي اقسم بالله normalement ينحوا لكم الاسم الشرطي. واش بيك اصحابي تحكي بالمارد؟ مانيش خدام، مانيش خدام. واش بيك تحكي بالروطار؟ قوة خاصة. هي حنا معاك يا سالم باش تبان artiste. بس خليهم يجي، خليهم. هيا يا صاحبي هيا. ميدوسا ادخل ادخل. وميدوسا السلام عليكم. oui سلام. نهبطو نعطيك les informations، بعد انت توزعها على الشرطة. يا لين يا ومن بعد نفينيوها. اروح اروح. تجيب معاك اللي عندهم grade كبير في طبه يعرفوا واش كاين. نهبطو معاك سالم ولا ما oui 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 اروح bien sûr. هيا صح صح. l'équipe خلوهم يدوزوا. وين اروح؟ هاي بيدرو. او معك او معك. السلام عليكم. انا عليكم السلام. ميدوسا ماذا بك لو كان تجيب اللي قاعد يقول لي انا رئيس ال DRS، خاطر حنا خدمنا خدمتهم هما ما داروا والو. لا لا مروكي مروكي مروكي، هذاك المروكي هذا مروكي. دخلونا صاحبنا، دخلونا صاحبنا. اروالي تاع ال salle تاع فوزي. oui الله اكبر. ايه هو واقف. قال انا في فلسطين. شوكت لي شوكت لي ولا مشاتك؟ مليح، وقال لك نشوفوا واش حيقول لنا وخلوه هو واقف. d'accord d'accord. وكان نقول لهم بلي كنا حنطيحوا اكبر مافيا ما يامنوش. هذا هو المشكل. معليش انا دوك نعطيهم كاع les informations اللي لميتهم وهما يدبروا ريسانهم. روح هضر هضر. نبدا ابدا. المهم بسم الله ن présenter روحي معاكم سعيد مسعود، كنت معاكم محافظ في الشرطة. درت واحد العبسه normalement النص تاعكم كان حاضر فيها، à part الوزير اللي كان على باله، الوزير الزميل فاسكو ولا كيسموه الشرطي كان معانا؟ جعفر. الله ماشي جعفر، جعفر معايا في ال groupe. الله ما على بالي. لويس اللي شبه لويس voilà. À part هذو اللي على بالهم بالمهمه تاعنا، اما الشرطة وكل ما كانش على بالهم بالمهمه تاعنا. À part الوزير ماي اون اللي كان على باله بكلش، même les informations كنت نبعثهم له بالتليفون par message، jamais تلاقيت به، jamais هضرت معاه. ملي درت لكم ديك la scène كي تينا الشرطة دينا الاستقالة تاعنا، بدينا نخدموا خدمتنا تاع شرطه سرية اللي même هذا ال DRS وما طاقتش تخدمها. بسم الله كيتينا منا من la police، طيحنا بوليسي فاسد كان باغي يبيع les pistolets والكلباشات، راكم درتوا له الاعدام في الحديقة الملكية في الكاراسون. ما عليناش نكمل لكم نعطيكم les informations. Est-ce que اللي راكم هنايا عندكم المقر تاع المافيا؟ واحد فيكم ما عندوش المقر تاع المافيا، voilà. شكون عنده المقر تاع واحد اللي كان في ال cartel؟ اصلا ما على بالكمش même pas باللي كاين gang في المدينة سموها كارتيل. في دينا l'essentiel عندي المقر تاع الجانج تاع الكارتيل وعندي المقر تاع المافيا. المافيا هذه تشري سلاحات من عند black market، وهي اللي تبيع سلاحات لل gang، وال gang هو اللي يبيع سلاحات للمواطنين. هذا قانون منظمينه بيناتهم هما les gangs، اللي معناتها black market يبيع سلاح للمافيا، والمافيا يبيع لل gang، وال gang يبيع للمواطنين. هذه حاجة باينة. حبس هادشي. هذو معلومات راني نعطيهم لكم. الجرايم. ال black market متكونه من شحال من عضو. العضو المهم فيهم هو امراة مسمي روحو sûr et certain، مسمي روحو agent V. D'accord. اللي يعاونو اللي تحتو سمو كريس. D'accord. هو ثاني important بزاف هذا كريس من black market. والجنود تاعهم عندي اسم تاع واحد برك سموه ضياء الدين. C'est bon؟ راكم تسمعوا. سجل الزمي، سجل عندك في ال black market. العضو principal الكبير كاع فيهم مراحل منهم سموها agent V، عيطوا لها agent V، اسمها الحقيقي ما على باليش، عيطوا لها agent V. واللي تحته عيطوا له كريس، والجنود تاعها واحد فيهم سموه ضياء الدين. انا الجنود تاعها راني شايف ثلاثة منهم برك، الا هما اكثر من ثلاثة ما على باليش. L'essentiel ثلاثة confirmés باللي عندهم ثلاثة جنود يتمشوا فيه على بعض، يديروا les missions على بعض. هذه ما دخلناش فيهم متعمقين، ولكن تعمقنا في المافيا. المافيا عندهم واحد يعيطوا له محروق، deuxième سموه ياسينو. هذا ياسينو هو اللي يبيع الديار في المدينة، وعندهم الجنود تاعهم ما نعرفهمش اسمه. شكون هو فايزي؟ قولي شكون هو فوزي؟ فوزي شاف تاع الكارتيل. فوزي كلاط شاف تاع الكارتيل. شديت عنده 800 حبه ديال L'essentiel. فوزي كلاط شاف تاع cartel. OK très bien. C'est bon كملنا. نعطيكم المقر، تحلوا ال GPS تاعكم دوك نعطيكم ال numéro. راه اصبر اصبر نعطيهم تاع الاخر تاع المافيا دوكا. OK عندها جوج تاع المافيا. انا عندي وحده اللي هي تاع الشراب، الدار تاع الشراب اللي يخدموا فيها الشراب. تعرفوا هذيك البلاصة؟ واه هذيك هي الدار تاع المافيا. وين جاية هذه؟ وين جاية وين؟ راني نحوس عليها في ال GPS. 415 409 بين 415. ايوا voilà جاية في الانجليز. Bon واحد فيكم يفتح GPS نعطي له تاع بيترس 414. ليه يخدموا فيها الروجه؟ ايوا هذيك هي البوتيك في الجنة تاع العنب. ما يكونش ودي نروح نجيبو من عندهم نروح. هذيك تاع العنب هذيك المقر تاع المافيا يخدموا فيها البودي. روح 400 ما بين 414 الحديقة ديال 414. زيد لي البيتريز. البيتريز بين 570 و 571. داك من تحت. عند الكارتير. عند الكارتير. حاكمين لي ال monopole تاعي. والروج. وين مكتوبة نيكولا بليس؟ وحدة من 415 حتى 409. 415 اي صحيح. عاودوك نوض السنطر ونديماري لهم. 570. زيد 570 واحد من C'est bon. هذو المعلومات اللي عطيتهم لكم presque هذا اللي عندي. هذا ما يلا. المهم بارك الله فيك. زيدونا هذوما المعلومات. محمد سعيد بدي نسقسيك برك. سقسي. قلت لي agent V تحتو كريس ومن بعد agent V هو الشيف الكبير كاع اللي تحتي يقوم بالعمليات ويدور على les gangs وكلش هو كريس. مغربي. تما هو ال deuxième. والجنود تاعهم كاين واحد اسمه ضياء الدين. الجنود كاين واحد اسمه ضياء الدين، الباقي ما نعرفهمش، شايفهم كاع ب les masques. وضياء الدين شايفو ايه شعرو اللي شفتو كان à peu près احمر، mais بصح تقدر تقول من بعد يبدلو تما ماهيش ما نقدرش نعرف. هم ولاو يديروا les mèches ولاو يزاو تما قلت agent V مرا ياك. Agent V مرا تشابه. OK c'est bon على بالي. Agent V هي شكون اللي دار معنا بونكا خطره، هي اللي دارت بونكا. على بالي. Normalement agent V تاني البونكا اللي مت فيها كاع. ما عندهاش بزاف. هذيك انا ما حضرتلهاش، l'essentiel خطره كنا في بونكا اجونفي هي اللي دارت البونكا، ما كانش على بالنا. صح، بغيت نسقسيك، هذو ياسين ومحروق لما ينضموا للمافيا. وين محروق؟ ياسين ونور الدين محروق. وين هي المافيا اللي ينضموا ليه؟ المافيا هي المسؤولة على les gangs. بصح وين؟ يعطيني الاسم، مش عارف الاسم ولا ما عندكش؟ نعرفها على اسم مافيا والموقع تاعهم والجايه تاع الشراب حجارة. D'accord. ميدو صح. Oui. لكن تشوف القضية اللي طيحناهم هذوك، قال لك كنا نشريو في الديار ومعاهم واحد يبيع في الديار، je pense هو ياسين. هذاك ياسين، oui. Normalement عنده Nissan GT-R زرقاء. Voilà، Nissan GT-R زرقاء، voilà. هذو هما المعلومات اللي عندي، انتم ضروا دبروا لسانكم. انا نقول باللي المدينة parce que راني في خطر. OK bien sûr، نديرو نفرايشري غدوه، نستناو الوزير يدخل ونقولوا له درنا mandat perquisition تاع les villas هذوك. ساعة دروك المهمة تاعنا نوصلوا هذو المطار بيدوا الطيارة تاعهم ويقلعوا، parce que هنا راهم فيه risque. OK نسكورتيوهم دوكا معليش. حميدو الربي هذا ما حبش يتنحى من يدي، هذا راني نطيش فيه الثقل اللي جاتني، واحد دار لي اللصقه فيه. يهديك ربي. او هزيته من ال tiroir ليه. Normalement c'est bon. Donc نوجدو les véhicules تاعنا وادوات تاعنا و يدوس على حساب كيف نطلعوك في الكراج خشينا. نشوف الجنرال. يلا هيا خوتي، هاي السيدة الطيارة تاعو تسنى فيها. هيا ان شاء الله l'équipe هيا ولينا الكراج، كاع الكراج. هيا هيا فهمت. باينة باينة. نوت نتهضروها كاش تاع نوت، واحد ما يعرفني، تما دوك كنت تعرفوا اسمي داخل ديسكورد داخل كاع. جي معاك Problème راني en danger، problème راني en danger، لو كان تجي معايا تعرف حياتك للخطر. لا لا نجي بعيد. نشوف مع la police. ابناي كي دايرها في راسك وقيلا تخرج من النوم تاعي. Viva la مرة، Viva la مرة. تشوف شحال يصرى لك، تشوف مرة بونتا grande، تشوف واش راح يصرى لك. على بالي واش يصرى لك. Viva la مرة. اي تخدم لنا ال C4 في الطيارة. واش بيه؟ من نيتك؟ لا من نيتي بس اثنين. صح شفت سلف لي سلاح. ما تعرفش هي 69. هي شفى عليها مليحة. ان شاء الله. Viva la مرة بونتا grande. نبدا الخضراء مع البلاص في بلاصة واحدة، هذه كاع ما تسوقهاش. Hermano رايحين ليك في الرقم رايحين. نحيلهم الشرط الازرق. شكون هذا اللي نحيلهم لي؟ هذوك بزاف نحيلهم لما ارواح من الشرط الازرق ارواح. هادو اللي هادو الاخضر و bleu nuit معاك؟ لا ماهمش معايا غير هذا. ماهمش معاك. هيا رفض طلع من غاد. معايا غير هذا. وين؟ هيا الطيارة تاعك، هيا الطيارة تاعك. هيا ولينا active. الله الجماعة خط. سلمت ولا راح. Jamais ركبت طيارة في حياتي. قول لي سالم سالم سالم. Oui. وراك رايح البلاد تجي تزورك. كعارف روح نولي للبلاد. هيا ركبوا. روح سلفادور خويا. C'est bon ركبتو في زوج، ركبتو في زوج. هيا تهلا في روحك. هيا تهلا و bon voyage ان شاء الله. ربي يحفظك. طلع بيلا. هاي من بعد تهلاو في روحكم. الله ربي يجمعنا في ساعة تاع فرح وخير. بوس وايناكي. الزميل فاسبو منانوك راه يصب بينا طيارة. نعم منانوك راه يصب بينا طيارة. هي الحرك يحرك كلش، حرك كاع الغاشية. اها راني سامعو هذا. الله يا حركي انت خرج كاع الغاشي ديالك. الصوت هذا راني سامع ورا. ايه الباسبور الله يرحمنا. هذا déjà اللي درتو عيان ياك. اما انا نقول لك حاجة، تسمع فيا؟ oui. خرجت كلش مع مرة طالع هنا معاك وحدك غير انا وياك. كاين معايا الزميل باسبور. اني من اللور انا ياك. من اللور. ما انا نقول لك حاجة. لا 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 الله يهديك. اقسم بالله درت لعيب مع الدولة ودرت لعيب مع les gangs و les mafias. السلام عليكم. طلع ربع طلع. ما عندكش لونك بي؟ قلعوا لي كلش. عندي وخر. رجلتها. يا ربي بعد شيكر ولا ماشي شيكر؟ يا درا الخير. هرب. دور على اليسرى تاعك وهرب. دور على اليسرى وهرب. منا البحر. ايوا للبحر، بين نهربوا من المدينة هذه. باي باي بالله نشعبوا المدينة هذه. Adiós adiós. امنعنا. قلت لك نسوقهم كاع ولا ما قلت لك؟